ازيكم يا ابطال جريد 4؟ انا واشنج ماشين ومستر اندرو يوسف كلمني عشان احكي لكم على انرجي تشينج، يعني التغير في الطاقه اللي بيحصل جوايا. فيلا بينا قبل مستر اندرو يجري ورانا. بص بيه يا سيدي، انا بشتغل بالكهرباء وبحولها لحركه عشان اقدر اغسل الهدوم، بس بيطلع شويه طاقه حراريه مني بالغلط. يعني انا بعمل convert the electric energy into kinetic and thermal energy. وخلي بالك ان thermal energy دي احنا باعتبارها wasted energy، يعني طاقه مهدره. ليه؟ ده عشان هي don't help device to do its function. وما تنساش ان الساينس بقى ايزي يا عزيزي مع مستر اندرو يوس. يلا بقى عشان مستر اندرو جه. باي.